فما واحد جزيري شتم تونس وشتم المرأة التونسية. نحب نقولها للتوانسه، نقول لهم رانا خاوه خاوه، les Algériens، les Tunisiens، les Marocains. اعتذر للشعب التونسي على اسم الجزائريين كامل. هكا درتوا لنا مع المروك، ولينا ما نقد نهار كامل نتوما تسبوا في المراركة، ولينا ما نقدوش نخرجوا. حزيدوا ديروا لنا نفس الفتنة بعد مع تونس، ما نروحوا حتى سياحة البلاصة سما بالعقليه تاعنا هذه هنا. عجبتك تونس؟ عجبتني برشا برشا، الله يبارك ما شاء الله. عجبتني إيه، عجبتني من جميع النواحي، السياحة، المعاملة تاعنا تاع تونس لينا حنا عجبتني، كما تقولوا تما برشا. فما واحد جزيري شتم تونس وشتم المرأة التونسية، شنو هي رايك؟ يحبوا يعملوا فتنة ولا؟ لا لا، احنا ضد هذه الفتنة. كما نقولوا المراة التونسية كما المراة الجزائرية اختنا، وما كان حتى شي من هذا الشيء، يعني المراة التونسية مراة اصيلة وكذا. ما عجبكش كلامه؟ لا، ما عجبتنيش نهائيا. ماهيش لا يشمل شعبنا اختي. درك انا من سما باش نقولوا كلمة باهيه، normalement ما تهدرهاش هضره كيما هذه. والله نقول له ربي يهديك اخويا، احنا الشعب الجزائري والشعب التونسي رانا خاوه، رانا عائلة وحده، وبربي ان شاء الله حاجة ما كانش تسمى انسان يجي يدير فتنة ما بيناتنا، رانا شعب واحد. وكما يقولوها جميع المراة التونسية سواء صغيرة كبيرة انا نشوفها كاختي، ولا عاد كبيرة نشوفها كامي، يعني والله ما شاء الله. سما هذا الجزيري تاعنا مش شغل حنا حنقولوا درك هو مارق ولا مش مارق، هي normalement ما يهدرش اصلا. كل دولة وش الله يسهل عليها. هكا درتوا لنا مع المروك، ولينا ما نقد نهار كامل نتوما تسبوا في المراركة، ولينا ما نقدوش نخرجوا. حزيدوا ديروا لنا نفس الفتنة بعد مع تونس، ما نروحوا حتى سياحة البلاصة سما بالعقليه تاعنا هذه هنا. معناه ما عجبكش كلامه؟ باينة ما يعجبنيش. انا ضد اي واحد يسب واحد تونسي، ولا تونسي يسب جزيري، ولا جزيري يسب مروكي، باينة ضدها انا الفكرة هذه. الكلمة اللي نقولها للشعب التونسي، ما تحكموش على عبد واحد. حنا كشعب جزائري نحبوا برشا شعب تونسي. ضد الفتنة باينة هذه، حنا الجزائرية complet ضد الفتنة. احنا والشعب الجزائري قلب واحد، يد واحدة، شعب واحد، تتألم الجزائر تتألم تونس، نفس الإحساس مع بعض. نعم نعم نعم، وهو كذلك. نعم، انا قلت الشعب التونسي يعني انا بالنسبة لي احسن شعب. انا مشيت للمغرب ومشيت لتونس، انا معاملة اللي شفتها في تونس ما شفتهاش في المغرب. الشعب تونس خاوتنا ومن بكري نحبهم بزاف. حنا اللي يجي يدير الفتنة ما بيناتنا ما عندنا ما نديرو به، حنا رانا خاوه بكل، رانا بكل une famille، grande famille، وان شاء الله نبقاو toujours هكا. تحترم انت الشعب التونسي والشعب التونسي يحترمنا، وحنا الكل خاوه. اعتذر للشعب التونسي على الاسم الجزائريين كامل. هذا الشعب الجزائري، الشعب الجزائري يعتذر ومش عاجبه خلاص هذا الفيديو هذا اللي طلقوه هذا تاع سب الفتاة التونسية. احنا زوز شعوب، ما نقولوش زوز، نقولوا شعب واحد، باينة دم واحد، كل دم واحد. vive l'Algérie، وبلا ما ننساو je suis là بالطويله، تحية السنافر.